البداية بنودع اللون الفضي على كامل الجفن المتحرك. بنودع فوقه من آخر العين للوسط اللون الأخضر المزرق. نرجع مندمج اللونين ببعضهم. نرسم تحت العين بالأيلاينر الأسود. ونوضع فوق اللون البنفسجي الداكن. نرسم فوق العين بالأيلاينر الأسود بخط رفيع جدا. ومنموه الحدود بآخر العين. على الخدين بنوضع البلاش الزهري. منخطط الشفاه بقلم تخطيط من لون الشفاه. نرجع منوضع فوق اللون الزهري.